المكان أمريكا. الزمان فترة انتشرت فيها العنصرية والصراع بين الأبيض والأسود. وها هي وزعة بطل حكايتنا. ولد من الفئة المنبوذة، أسود اللون، راكب عجلته ورايح يحضر سباق من السباقات. يسيب عجلته برا، ولما رجع لقاها اتسرقت، وراح يبلغ الشرطة، والشرطي نصحه إنه يتعلم القتال، لأن مش هي دي المرة الوحيدة اللي هيحتاجوا فيها. عارفين البطل ده مين؟ ده محمد علي كلاي. فعلا بدأ محمد علي كلاي التدريب على إيد الشرطي، وبعد 6 أسابيع يفوز بأول معركة، وتمر الأيام وفي كل يوم انتصاراته بتزيد. بطل مغوار داخل في عالم الملاكمة لا يرحم أحد. وفي أولمبياد روما 1960 قدر محمد علي كلاي إنه يفوز بالبطولة ويبقى الأعظم في عالم الملاكمة. من الناحية الاجتماعية كان بيواجه العنصرية وبينادي بالمساواة، رافع شعار كره الناس بسبب لون بشرتهم خطأ، ولا يهم أي لون يمارس الكره، إنه خطأ. وجوه حلبة الملاكمة قدر إنه يفوز ببطولة الرابطة العالمية سنة 1964 بعد هزيمته لسوني ليتسون بالضربة القاضية، وبعدها فضل يقول أنا الأعظم أنا الأعظم. وبره الحلبة كمان دخل في نقاش جديد أثار الجدل، وهو إعلانه إسلامه، وإن اسمه هيكون محمد علي بدل كاسيوس كلاي، واللي كان واقف جنبه في الفترة دي كان مالكوم إكس. بعدها تمر الأيام ومنافسات محمد علي كلاي بتزيد وبيدافع عن لقبه، لكن حصل له اصطدام جديد مع الحكومة الأمريكية بعد رفضه للمشاركة بحرب فيتنام مع الجيش الأمريكي، وقال هذه الحرب ضد تعاليم القرآن، وإننا كمسلمين ليس من المفترض أن نخوض حروبا إلا إذا كانت في سبيل الله. لكنه ما كانش عارف نتيجة الرفض ده، وفي سنة 1967 يصدر الحكم من المحكمة بأمريكا بتقول السجن لمدة 5 سنوات وغرامة مالية قدرها 10,000 دولار، وحرمان من المشاركة في أي معركة لمدة 3 سنوات، وتجريده من لقب كبطل للملاكمة. القرار ده ما أثرش على محمد علي لوحده، ده أثر على الشارع الأمريكي وشعبية محمد علي كلها. في ناس كانت شايفة إن معاه حق، وخصوصا لما قال لن أحاربهم فهم لم يلقبوني بالزنجي، وفي ناس كانت رافضة تماما. وفي سنة 1970 يرجع محمد علي للحلبة من جديد في معركة كبيرة سميت معركة القرن. كانت المعركة ضد جون فريزر. الاتنين ما خسروش ولا مباراة في حياتهم، كانت عبارة عن 3 معارك متفرقة، لكن المعركة الأولى كانت معركة من طعم خاص ما بين محمد علي وفريزر. دخلوا الاتنين المعركة وفريزر يخرج كسبان من المعركة. محمد علي ما استسلمش، ويجمعهم القدر في المواجهة التانية بعد فترة. المواجهة التانية مواجهة شرسة جدا أكتر من المواجهة الأولى، والمرة دي قدر محمد علي إنه يفوز. وبعد فترة مش قليلة يتواجهوا للمرة التالتة. المرة دي الاتنين رغبتهم في الفوز كبيرة، وتبدأ المعركة، والمرة دي كمان يفوز محمد علي. نروح بالزمن لقدام شوية في سنة 1974. محمد علي على مواجهة شرسة سميت بمعركة الغابة مع الملاكم القوي فرومان. المعركة دي مش سهلة خالص على محمد علي، وفي الحقيقة إن كل التوقعات كانت بتشير إلى فوز فرومان، ومحدش كان متوقع خالص انتصار محمد علي، نظرا لقوة فرومان اللي قدر إن هو ينتصر على فريزر بسهولة جدا وبنتيجة ساحقة. وفي المعركة فرومان قدر ان هو يوقع محمد علي بلكمة واحدة 6 مرات في 4 دقايق و30 ثانية. لكن وبتكتيك وأسلوب مدهش قدر محمد علي إنه ينتصر على فرومان وياخد اللقب، ويوري العالم كم هو عظيم.